السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو قصير كالعادة. اليوم ان شاء الله نحكيو على جار السوء المغرب او المروك كما نقولوها، او المصطلح الذي ينطبق عليها مملكة البرتوش. عذرا على هذا الكلام. اليوم نتكلموا على مملكة المغرب. شوف أخي المغربي، شوف كل إنسان على الكرة الأرضية عنده حق يحكي على الشرف، وعنده حق يحكي على الأرض، وعنده حق يحكي على العرض، وعنده الحق يحكي على الحرب والدم، وعنده الحق يحكي على التضحية، وعنده الحق يحكي على الرجلة والنيف. إلا أنت يا المغربي ما عندكش حق تحكي على هذه الأمور. بكل بساطة أنتما مخنثين إن صح التعبير، حتى الملك تاعكم مخنث. شوف بناتكم في الخليج، قطر، السعودية، الكويت، الإمارات، بلاد الخليج كامل بناتكم أم في الخليج من أجل الدعارة. هذا كل العالم يعرفها. ما تجيش تقول انتم في الجزائر، انتم في الجزائر ايضا. احنا ما عندناش، احنا بلادنا نظاف. حتى اذا حكينا على الدعاره في الجزائر، كي نجبدوا الدعاره تاع المغرب لا تكاد تذكر الدعاره في الجزائر. هذه ما نحكيوش عليها. توصل سعودي يزوج مغربية كانت عنده في السعودية، خدامه عنده، يزوج مغربية بالكلب تاعو. انا نشوفها حاجة عادي. لو كان جاو عندهم رجال في المغرب ما يخليش بنت بلاتو تنحك للدرجة هذه. انا نتبين لي المغربية لازم تتزوج بكلب، حاجة عادية. الثاني تحكيو على الارض. انتم سبحان الله اراضيكم كامل نحوالكم غير جزيرة سبته ومليليا هذيك بعتوها بدراجة هوائية، مش حتى دراجة نارية. شوف واسمع، ها bon هذو أراضيكم نحوها لكم. لو كان جيتو رجال لو كان رديتو. شوف اش عندك، عندك سبتة ومليليا، كاينة جزيرة الجعافرية، كاينة جزيرة باديس، كاينة جزيرة قميرة، كاينة صخرة نقولوا عليها جزيرة ماشي مشكل، الحسيمية، كاين جزيرة ليلى، وكاين جزر الكناري اللي هي متكونة من 10 جزر صغار قدام بعضها. نزيد لك الصحراء الغربية إذا كان تحكم أنا نحيناها لكم، بشار وتندوف إذا كان تحكم أنا نحيناها لكم، ولا كنتوا رجال ردوه. أنتم الدولة الوحيدة والشعب الوحيد اللي جبان، أغبى وأحمق شعب على الكرة الأرضية هو الشعب المغربي. ملي كنتم ديروا رحتوا تطبعوا مع إسرائيل soi-disant باش نخافوا منكم والعالم كامل يسمع بلي ظلنا معاكم قوة parce que معها الامريكان. دوك تولي ويعاودوا الناس يمدوكم الاراضي تاعكم. انا نقول لك اقسم بالله احنا شعب جزائري ما نخافوا حتى من واحد، ما نخافوا غير من ربي. عندنا مثل نقولوه اخرتها موت، فهمت؟ عندنا مثل نقولوا اخرتها موت، يعني الموت وماش خايفين منه. انت اذا حاب تسترجع كيما راك تهضر، نحكي على الجزائر بشار وتندوف، انا نكون معاك في الطريق، انا صاحبي كان تاعك صح، لك كنت راجل اروح بها. حنا عندنا هذيك المنطقة تاع العرج normalement رديناها بمكبر الصوت، طرف صغير كانوا يشتغلوا فيه المغاربة، كي نهار حبينا رديناه بمكبر الصوت ورديناه. حنا الطرف الصغير ما سمحناش به. تحكي لي انت على بشار وتندوف يوعينيك نحيهم لك. المهم حنا الجزائريين ما نحبوش المغرب خلاص. لا شعب ولا حكومة. نحبكمش خلاص. واحد الوقت بلعنا الحدود، الشيء اللي بلع الحدود انكم انتم اللي حبيتوا تبلعوا الحدود، اتهمتوا باللي فرقه ارهابية من هنا من الجزائر راحت دارت وقيله لغم ولا ما على باليش بصح هكذا عندكم في المغرب. قلتوا الجزائريين تاعنا بلعوا الحدود، بلعناها، تبلعت الحدود، c'est bon. ودوك تحوسوا تفتحوها، معناها كيما تحبوا انتم، تحبوا تبلعوها تحبوا تفتحوها. انا الشيء اللي محيرني ومدوخني هنا، انتم ديما راكم تطيحوا بينا زعما حنا الدولة ضعيفة وكذا، وفي نفس الوقت demandيو باش تحلوا الحدود. انا مانيش فاهم، est-ce que باغيين ديروا فينا الخير؟ المهم تحية الجزائر. شوف حنا الجزائر وارض الجزائر راك في وقت الحرب ترجع TNT، اقسم بالله اذا تفجرت الجزائر تخلصك. المهم تحية الجزائر، الله يرحم الشهداء، شهداء حرب التحرير، الله يرحم الشهداء، شهداء العشرية السوداء. بالتوفيق للقادة الحاليين، بالتوفيق لعمي تبون، بالتوفيق شنقريحة، ربي يرحم الشهداء. سلام.